أنا بعرف إنه حنين ماتت، وحتى لو انعدم باسم مش رح ترجع. بس أنا ما بدي ولاده يربوا معه، ما بدي يربوا بلا علم وبلا عاطفة مع بي مجرم وست مجرمة أكثر منه. ما بدي بس يكبر ويقتلهم، ما بدي باسم يتجوز وحدة تانية ويقتلها، بدي إياه ينحبس ويكف شره عن الناس. دانيا، باسم مريض ومدمن. يروح يتعالج إذا مريض ومدمن، يفوت على مستشفى الحبس ويتعالج، مش يفلت بين العالم يقتل بالناس. طب فينا نروق؟ فينا نغير مطرح، نروح نقعد بشي محل، بركي بنروق أكتر ونحكي بتفاصيل أكتر. أنت مش كنت ظاهر مع صاحبتك؟ قوم روح، بتكون ناطرتك. قومي. هاي مشي. بدي آخذ جزدان.